a small light source is placed in a liquid of refractive index 4/3 at depth 8 cm. ده light source محطوط at depth 8 cm will n 4/3. Calculate the smallest radius of the disk used to hide the released light from the source. يعني ايه الكلام دوت؟ اللايت لما بيطلع من السورس من هنا هيخرج من الليكويد على طول، بس لما يجي من هنا بيعمل ريفراكت لحد ما يجي في حتة هيعمل توتال انترنال ريفلكت، صح؟ اخر حتة ممكن يخرج منها الري لما يكون عامل انسيدنت بالكريتيكال انجل، صح؟ بعد كده مفيش ريز بتخرج، يبقى انا مش محتاج اغطي طول. هو عايز يعمل ايه؟ هو عايز يحط فوق ديسك يخبي الريز، ما يخليش اللايت يخرج. هو خارج perpendicular داخل بالكريتيكال انجل، تمام؟ والريديوس بتاع الديسك اللي هو ده. طيب مش انا من الريفراكتيف اندكس انا اقدر اعرف الكريتيكال انجل؟ الرول بسيط جدا ان ساين فاي سي equal 1/n. 1/n ال n ب 4/3 يبقى 1/n 3/4. هنعمل شيفت ساين او ممكن اسيبها زي ما هي كده. ده النورمال بارل مع دوت، صح؟ يبقى معنى كده ان ده كمان بفاي سي. هنا الاوبوزيت دوت او سوري الادجيسنت للانجل دوت ب 8 سنتيمتر وده بار. انا عشان خاطر اعرف الار اللي هو الاوبوزيت يبقى انا لازم اعرف التانجنت بتاع ده، صح؟ لازم اعرف التان بتاع ثيتا. طب ما انا عندي ساين ما اقدرش اعرف التان، يبقى انا اروح بالظبط انا هاجي كده اروح قايل مثلا ان في تراينجل ديت الفاي سي، ده الاوبوزيت ده الهايبوتنس، يبقى دوت هيبقى سكوير روت 7 عشان هعمل سكوير روت 4 باور 2 ماينس 3 باور 2، تمام؟ يبقى دوت سكوير روت 7. يبقى كده انا ممكن اشتغل بتان ثيتا او تان فاي سي. تان فاي سي من التراينجل ده الرايت انجل تراينجل ده هيبقى ايكوال اوبوزيت اوفر ادجيسنت، ومن التراينجل دوت هتبقى ايكوال opposite over adjacent يعني 3 over root 7. هنعمل cross multiplication يبقى ال R equal 3 times 8 over square root 7. هنحسبها بكام سنتيمتر؟ 13. عندي كونتينر كده فيه ميه وتحت عندي ميرور، الميرور دي عامله انجل 10 degree وده السيرفيس بتاع الووتر. مدينا ان ال N بتاعت الووتر ديت ب 4 over 3. الري داخل من هنا بانجل ثيتا. بيقول لي ايه هي الماكسيمم انجل ثيتا for which after reflection from the mirror would emerge from the upper surface. الفكرة ان الري لما بيجي من هنا كده بدل ما بينزل على طول بيعمل ريفراكت الاول، وبعدين من عند الميرور من عند النورمال اهو بتاع الميرور ده كده اللي هو النورمال على الميرور نفسها بيروح عامل ريفلكت تاني، وبعدين يخرج من السيرفيس بتاع الووتر. اكبر حاجه تخليه يخرج هي الكريتيكال انجل عشان يمرج تانجنت. اكتر حاجه او الماكسيمم اللي يقدر يخرجهولي لو هو دخل بمين؟ بالكريتيكال انجل. انا الكريتيكال انجل ممكن اعرفها بكل سهوله من الان. انا عارف ان ساين فاي سي ايكوال 1 over n. ال n ب 4 over 3 يبقى 1 over n ب 3 over 4. هنعمل شيفت ساين هتطلع 48.59. يبقى الانجل ديت ب 48.59. انا هرجع العكس لحد ما اعرف الريفراكتد انجل دي عشان اقدر اعرف الانسيدنت انجل. طيب انا هنا المشكله ان الميرور ديت مش بارلل للسيرفيس لان هي عامله انجل ب 10،
فاحنا ممكن ان احنا نتحايل على الوضع ان انا انزل النورمال دوت مثلا. الانجل ديت هصغرها شويه، الانجل ديت ب 10، يبقى الانجل ديت وديت 90، يبقى الانجل ديت الصغيره ب 80، يبقى ديت ب 80، صح؟ طب انا عندي دي وعندي دي، اقدر اجيب ديت. يبقى هنعمل 180 ماينس دول هتطلع 51.41. 90 ماينس هنجيب دي 38.59. طبعا ديت 38.59 زيها، وديت هتبقى 51.41. انا هدفي ان انا اعرف الانجل ديت. عندي طريقتين، يا اما اشتغل بالتراينجل دوت مثلا، يا اما انزل النورمال دوت برضو هنا. ديت 10 هتبقى ديت 80. ما هو ده تراينجل وده تراينجل. هتبقى ديت 180 ماينس يبقى 100. اقدر كده خلاص اجيب دي. هنعمل 180 ماينس الاتنين دول، يبقى 180 ماينس دي وماينس 100 كمان، يبقى تدينا 28.59. يبقى الانجل دي كده اهي 28.59 ديجري. هنشتغل سنيلز لو هنا. هيبقى ال n بتاعت الاير في ساين، هو الانسنت مسميها ثيتا، اسميها زي ما هو بيقولها ايكوال ال n بتاعت الووتر في ساين، هسميها ثيتا ريفراكتد بقى عشان خاطر اميز ما بينهم. لا دول مش ستريت لاين، يعني هو لو ستريت لاين هيكمل كده، ده حصل ريفراكشن. فانا عايز الثيتا ديت هنسبستيتيوت ال n بتاعت الاير ب 1، ساين ثيتا ما نعرفهاش، ال n بتاعت الووتر 4 اوفر 3 ساين ثيتا ار اللي هي ب 28.59. هنعمل شيفت ساين للكلام دوت تطلع 39.65. يبقى الثيتا equal 39.65 degree. عندي هنا كونتينر جلاس وفي هنا اير، بعدين جوه مليان ووتر. الري داخل من هنا perpendicularly، الانجل دي اسمها ثيتا ودي زيها ثيتا. عايز ومدينا ال n بتاعت الووتر ب 4 اوفر 3 وال n بتاعت الجلاس ب 2 اوفر 3. حاضر 3 اوفر 2. calculate the value of sin theta. عايز الفاليو بتاعت sin theta if the refractive indices of water and glass كذا respectively as the ray emerge tangent from the surface x z. يعني الري يخرج تانجنت من هنا. الكلام ده هيحصل ازاي؟ الري داخل perpendicularly يبقى هي emerge normally، داخل normally يبقى هي emerge normally. تمام؟ هنا النورمال هيبقى دي ثيتا، لان ديت 90، دي 90 ماينس ثيتا تبقى ديت ثيتا. هيعمل ريفراكت من ووتر لجلاس، يبقى هيقرب كده سنه من النورم. بعد كده هيعمل emerge للاير، هو بيقول لي انا عايزه يعمل emerge tangent، يبقى معنى كده ان الانسيدنت الثانيه هتبقى ايكوال الفاي سي. الاميرجنت هي اللي 90 عشان يخرج تانجنت، يبقى الانسيدنت فاي سي. بما ان البلين ده بارلل البلين دوت، يبقى ديت كمان هتبقى فاي سي. بس انهي فاي سي؟ الفاي سي اللي هي من الجلاس للاير. حلو. يبقى عند البوينت ديت لو اشتغلنا سنيلز لو هنقول ان بتاعت الووتر في ساين الانسنت هنا اسمها ثيتا ايكوال ان بتاعت الجلاس في ساين فاي سي اللي هي بتاعت الجلاس، اللي هي من الجلاس للاير. طب ساين فاي سي كتبناها كذا مره ان ساين فاي سي من ميديوم لاير هي 1 اوفر ان، يبقى ساين فاي سي بتاعت الجلاس هتبقى 1 اوفر ان بتاعت الجلاس. لو عملت سبستيتيوت ديت 1 اوفر ان جلاس، ان جلاس هتروح مع ان جلاس، يبقى كده ساين ثيتا
هتبقى 1 اوفر، دول هيبقوا 1 ان ووتر في ساين ثيتا، هتبقى 1 اوفر ان ووتر. ان ووتر بكام؟ يبقى ساين ثيتا هتبقى ايكوال 3 اوفر 4 بقى. بس هو ده اللي عايزه، هو عايز ساين ثيتا بكام؟